بالله يا حماني ارسل معاك ده. لم يكن يدرك الملاك الأبيض حمدي بناني أنه سيهجر هذا العالم كما تغادر الحمائم أو كرها، إلى غربة كان فيها قراره أن يرحل إلى لجج الصروف، حيث لا أنس بعد أن كان يؤنس النفوس. عاش الملاك بيننا ورحل كنغمة شذت عن اللحن، وشذ معها كمانه الأبيض ليلفف بتراب أرض مرجل طفولته عن نابع. رمشت العين يا ناس رموني، هبط بهذه الأرض طيرا وهو كطفل يتحسر على الأرجوحة يوم عيد، لأن الموت لا يتكرر والموسيقى تتكرر. كاس الهوى نشرع. لم يكن مجرد مطرب صانع لذاكرة ترددها من بعده الأجيال، بل حافظ على المألوف وكان رائدا فيه وغارسا له روحا من التزام قصائده وتجديد أنغامه. بدنا وبطرح يجلى مباييننا، فأنشد للوطن وأدى وغنى للحب والأم والغربة. حال الدنيا مرة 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 حلوة مرة مرة الدنيا مدوة. غنى المألوف كما لم يغنه أحد من قبله، فما إن تستمع إلى موسيقاه تتفتح حولك حدائق فتصير النغمة زهرة تسمعها بعينك. فنم أيها الملاك الأبيض كما ينام العشاق الذين أتعبهم طول الفراق.